اوقاتكم كيفكم؟ جاي لكم اليوم مقطع جديد. هذا المقطع حنحكي فيه نحن عن مناورة اسمها مناورة هيمليش او مناورة هيمليك. هاي المناورة بتساعدنا ننقذ شخص اذا كان مختنق. طيب كيف فينا نساويها؟ وكيف فينا نسعف شخص ان كان بالغ ولا طفل صغير ولا حامل؟ خليكم معي بالفيديو. انا هذا الشخص اللي عم يختنق قدامي، شلون بدي اعرف انه هو مختنق؟ اول شغله بدي اشوفها انه بلاقيه عامل على ايديه هيك، حاطط ايديه هيك حوالين رقبته. الشيء الثاني اللي بيطلع عليه انه بلاقي شكل جلده او لون جلده صار لونه ازرق، عم يزرق. الشيء الثالث ما بيحسن يحكي بسهوله او ما بيحسن يسعل بسهوله. طيب طلعت على الشخص لقيت عنده هالاعراض، شو بعمل؟ هلا هون بتفرق معنا القصه اذا كان شخص بالغ ولا طفل رضيع ولا اذا كانت مرأة حامل. مثل ما وضح عندكم بالصور هلا، اول شغله شو بدي اساوي؟ بدي التف ورا المريض، احكم قبضتيني هيك بشكل حرف جي، انزل اضغط على سفل معدته واطلع لفوق. ليش؟ عشان اضغط على الحجاب الحاجز اللي بدوره يضغط على الرئتين، بيضغطوا على القصبة وبتخلي الام تطلع لبرا. طيب كم مرة بدي اعملها؟ مرتين ثلاثة. طيب ما مشي الحال، ما مشي الحال، بدي ارجع ضحه على ظهره مثل ما موضح عندكم بالصور هون، مرة مرتين ثلاثة، اخر شيء الامي الا ما تطلع بقى لبرا. طيب ما مشي الحال، انا هون اجباري بدي احكي مع المساعده الطبيه، دق للهلال الاحمر او دق للمشفى اللي قدامكم او اللي هو، بحيث انه تجي بقى فريق مختص ليساعدني. طيب الشغله الثانيه، اذا كان مثلا متسطح، طيب هذا المريض اذا متسطح شو بدي اعمل؟ مثل ما وضح عندكم بالصور، بدي اضغط على معدته واضغط لفوق، طبعا بعد اماله راسه. ايوه بعدين شو بدي اعمل؟ مره مرتين ثلاثه، اخر شيء لما تطلع بقى اللقمه. طيب اذا كان طفل رضيع شو بدي اعمل؟ مثل ما وضح عندكم بالصورة، بدي احط بطن الطفل على ايدي او على فخذي او على اي مكان صلب وبصير دحه على ظهره. طيب دحتين ثلاثة الا ما يمشي الحال. طيب ما مشي الحال، بدي اقلبه. بعد ما تقلبه بدك تحط اصابعك التنتين يضغطوا وين؟ عظم القص. عظم القص هي العظمة اللي بالنص عنا اياها هون. مرة مرتين ثلاثة وان شاء الله بتطلع. اذا كانت مرأة حامل، المرأة الحامل شو فيك نعمل معها؟ شو بدنا نساوي؟ اول شغله بدنا نساويها انه نحن ما فينا نعمل مثل ما الشخص البالغ نحرك ايدينا بشكل حرف جي هيك ونضغط عليها. طيب شو بدنا نساوي يا دكتور؟ بكل اختصار بنلف حواليها، نمسك ايدينا نقبضهم هيك، بعدين نضغط على نهايه عظم القص. نهايتها هي عظمه القص في اخرتها هون، نمسك نضغط عليها 1 2 3 تطلع اللعبه. وهون بيكون خلص الفيديو تبعنا لهذا اليوم. بتمنى منكم تكونوا استفدتوا، لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على الفيديو، وبتمنى اشوفكم فيديو جديد، ولا تنسوا تعطوني مقترحاتكم للفيديو الجديد. سلامات.